في تاريخ العراق الحديث حدثت مجزرة دموية كبيرة لا يمكن أن ينسها كل من سمع بها، يوم قتل الملك الشاب فيصل الثاني ملك العراق سنة 1958 ميلادياً، ولم يقتل وحده بل كل أفراد أسرته، وقطعت جثته وحرقت وسحلت في شوارع العراق. ولد الملك فيصل الثاني بن غازي بن فيصل ابن الحسين في بغداد عام 1935 ميلادياً، وسط عائلة ملكية عريقة تنتمي إلى بيت النبوة، فهو حفيد الملك فيصل الأول مؤسس الدولة العراقية الحديثة، وابن الملك غازي الأول، وسليل الشريف الحسين بن علي شريف مكة وقائد الثورة العربية الكبرى. هذه الأسرة الهاشمية لم تكن مجرد أسرة حاكمة، بل هي امتداد لبيت النبوة الشريف، إذ يعود نسبها إلى الإمام الحسن بن علي بن أبي طالب وفاطمة الزهراء بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم، ومن هناك يمتد نسلها جيلاً بعد جيل حتى يصل إلى فيصل الثاني الذي ولد وفي عروقه دماء آل البيت الكرام. نشأ فيصل الثاني طفلاً يتيم الأب، إذ توفي والده الملك غازي بحادث سيارة عام 1939 ميلادياً، فتولى الوصاية عليه خاله الأمير عبد الإله حتى بلغ سن الرشد. كان شاباً هادئاً متعلماً محباً لوطنه، ولكنه لم يكن قد اكتمل له نضج الحكم حين تسلم العرش فعلياً في بداية الخمسينيات. لكن العراق كان يغلي، توترات سياسية وصراعات أيديولوجية وصعود للتيارات القومية واليسارية كلها اجتمعت لتجعل العرش الهشامي في بغداد هدفاً للخطر. وفي فجر 14 من يوليو 1958 وقع الانقلاب العسكري بقيادة العقيد عبد الكريم قاسم ومعاونه عبد السلام عارف على حكم الملك الشاب فيصل الثاني للقضاء على الملكية في البلاد والتخلص من الطبقة الحاكمة باعتبارهم عملاء للقوى الاستعمارية الغربية، كما قال قاسم وعارف. كان الملك قد بلغ يومها 23 من عمره حينما تقدم فوج عسكري صباح هذا اليوم باتجاه قصر الرحاب الذي كان يقيم فيه الملك وعائلته في منطقة الحارثية بجانب الكرخ في بغداد. واستيقظوا جميعاً على صوت طلقات الرصاص بعد أن قام العساكر بتطويق القصر. ثم أخبر قائد الحرس الملكي الملك فيصل بأن قطاعات الجيش المتمردة سيطرت على النقاط الرئيسية في بغداد، وأعلنوا الجمهورية، وأنهم يطلبون من العائلة الملكية تسليم نفسها. خرجت الأسرة إلى باحة صغيرة في الحديقة، وأعلن الملك فيصل الثاني استسلامه، وخرج وهو يحمل المصحف فوق رأسه ورفع الراية البيضاء بيده ليسلم نفسه بطريقة سلمية حفاظاً على عائلته من الفناء. وكان مع الملك كلاً من الأمير عبد الإله وأمه الملكة نفيسة جدة الملك، والأميرة عابدية أخت عبد الإله، ثم الأميرة هيام زوجة عبد الإله، والوصيفة رازقية وطباخ تركي وأحد المرافقين، واثنين من عناصر الحرس الملكي. لم يأبه الجنود بالمصحف ولا بالنسب الشريف للأسرة الهاشمية، وأطلق عبد الستار العبوسي النار من دون أي أوامر، وانهمر وابل من الرصاص فتساقطوا جميعاً واحداً تلو الآخر. وتذكر بعض المصادر بأن حادث إطلاق النار جاء بطريق الخطأ من الحرس الملكي الذي رد عليه المهاجمون، وكانت العائلة الملكية في منتصف خط الرمي. وتذكر مصادر أخرى بأن حالة الحماس والارتباك جعلت بعض الضباط من صغار الرتب من غير المنضبطين ومن ذوي الانتماءات الماركسية بالشروع في إطلاق النار. وبعد فترة وجيزة على هذه المجزرة، أخذ الثوار جثث الجميع وطافوا بها في بغداد بعد أن حرقوها حتى تبدلت ملامحها. ولم ينجو من هذه المجزرة إلا القليل من المقربين من الأسرة الحاكمة، على رأسهم الأميرة بديعة بنت الشريف علي بن الحسين خالة الملك فيصل الثاني، التي فرت مع أبنائها وزوجها ولجأت إلى السفارة السعودية في بغداد، ثم روت ذلك في مذكراتها بعنوان
مذكرات وريثة العروش. كان يمكن جداً التخلص من الملك دون قتله وأسرته بتلك الوحشية الدموية الهائلة، لكن الثوار يومها أرادوا تخويف الناس. والغريب أن عبد الكريم قاسم حكم عليه بالإعدام وأعدم رمياً بالرصاص مع مجموعة من معاونيه عام 1963 ميلادياً. إذا أعجبتكم الحلقة لا تنسوا الاشتراك في القناة والضغط على زر الإعجاب ومشاركتنا آراءكم في التعليقات.